الخوت، السلام عليكم. كنتمنى يكون كلشي ناشط وفرحان بحال العاده. عارف راسي بلي طولت عليكم هاد المره، يعني غيبت بزاف. بصح هاد الوقت هذا بالضبط من السنة بالنسبة لاي واحد ساكن في البادية او كيدير الفلاحة راه عارف هاد الوقيته شنو كيكون فيها، كيكون الضغط ديال الخدمه. لكن مسالة انني غيبت ماشي مسالة خدمة ولا، يعني يمكن الخاطر ما كاينش، يمكن كنقول حتى راه كثر، يمكن واحد 20 فيديو عندي مصور باش بغيت نحطو، بصح ما صافي كيدوز عليهم الوقت كنولي نحيدهم. المهم اللي بغيت نقول لكم انا جيت. شكرا للاخ محمد امين من الجزائر على السؤال، تحية ليه، تحية لكل الاخوان الجزائريين لانني عاشرتهم وعاشرتهم سنوات طويله. كما نقولوا خيار الناس. يمكن كتسمعوا الموتور دايرة marche لان راني كنسقي الفصه كما راكم تشوفوا هنا، ما كتبانش مزيان، كاين لهيه. هذا الصديق ديالي المفضل داخل مجال الفلاحه. كي نكون لابس الحوايج ديال الخدمة فين ما كنت يمشي معايا. بصح كي نكون ما لابسش الحوايج ديال الخدمة اوتوماتيك ما يتبعنيش، ما يتحركش. مثلا ماشي للقهوه، ماشي للسوق، ماشي شي بلاصة، صافي ما غاديش يتبعني، عارفني بان ما غاديش نكون قريب على الدار. المهم خلينا نمشيو نشوفوا شنو درنا هذا العام هذا ان شاء الله تعالى، شنو درنا في الفلاحه. جمعنا شي مكله الايام الشتوية ان شاء الله تعالى الا حيانا ربي، ونستمتعوا جميع بالمناطق. هذه الفصه يلاه كيما حشيتها، وهذاك الخناشي اللي كتشوفوهم تما بويضين، هذاك الخنزير كيجي كيضيعها ودير له داك العلامات هذيك. وكنت طلبت واحد العلامة من الانترنت، انا نحيد يدي باش يتزوم عليها، هي فين كتشوفوها تما صغيرة، على اساس انها كتجري على الخنزير. بصح ننصح اي واحد ما يشريهاش، داك الاشهار راه غير ما نصب بهذا المفهوم هذا، نصب على الناس وصافي. هادي عاوتاني الجهة هادي اللي مخدومة قديمة، بصح راني يلاه كيما حشيتها، يمكن هادي واحد 15 يوم هكذا. غير الفرق اللي كاين في الفصه ما بين هذا العام والعام اللي فات، نتمنى من الله سبحانه وتعالى ما يردش علينا هذاك العام. العام اللي فات كان الجفاف، ما طاحتش الشتا وما كانش الماكلة ديال الكسيبه بزاف، كنت اللي كنحشوه كنديه للبقر كياكلوه. بصح هذا العام لا، هذا العام ما كياكلوش، كنعطيهم شي حاجة هكا بسيطة خضراء ماشي بزاف باش ما تنفخهمش، وكنجمعها ونخليها تيبس شوية ونعاود نقلها للدار. انا ديت شي حاجة للدار بصح ومازال لي هنا شوية. غادي نجمعها كاملة ان شاء الله تعالى، وفاش نجمع واحد الكمية اللي هي كبيرة غادي نشوف الماكينة عاوتاني ونباليها، وحتى هي عاوتاني نضيفها مع المكله اللي راني جامعها ان شاء الله تعالى للمشتى. لان باش تكون مرتاح مع الكسيبه ديالك لازم تكون عندك المكله موجودة باش تخدم كما باغي انت. مشكل كنصور غير بالتليفون، كاين واحد الحجة لا مي طالع عليه علينا الخوت. الى لاحظتوا يلا تحركت انا واحد 20 متر هكذا، راكس تحرك وكان جاي موراي. سبحان الله العظيم، واحد العلاقة وفيه بزاف. هذا علاش تسمى صديق الانسان. راكس اجي زيد، كلب مطيع، اجي زيد هنا، زيد هنا. بصح حتى انا كنتصلح، ندير له الدوان، نغسلو، ندير له جميع ما يحتاج. اليكس طلع اجي، خديجة زيد اجي. زيد اجي، شوف فيا انت. اليكس، اليكس، خصو يعذبني تما ضروري. هادي كانت دايزه مع الطريق، هضرت معاها سمعات لي، بصح هذاك راه هي. اليكس. جبر داك الربيع داير هكا كياكلو مزيان. دائما كنكون غادي بهم ديك البلاصة هذيك كيبغي يرعى مع داك الربيع، بصح جا حدا الطريق ما صعيب، خصك تكون معاه. خديجة خديجة زيد زيد لهنا. شنو؟ شنو بغيت؟ لا عندي الكتمان في الجيب غادي. علاش ابو انت ما تسمعش؟ علاش؟ يلا طلع. شو منين طالع؟ شوف مالك؟ خديجة كدير؟ سارة سارة صاحبي انا حجرة ولا؟ بلي قصحت دابا. تيقوا بيا سبحان الله العظيم كلش كيف كيف. كتقرب من الحيوان كيولي عاملك بحال سبحان الله العظيم بالفطرة ديالو هو. مسكينه فين ما نكون معيط لها تجي عندي. دابا خدامه كتبغي تحك راسها بشوية بشوية. لا هكاك، لا هكا معليش. خديجة متضربش بالجنب. هي كيقول لك ما تثقش في الحيوان، بصح كنحاولوا زعما نحضيو راسنا، داكشي كنحاولوا بصح عندك ما تحضي. الحاجة اللي زوينة هي. اجي خديجه. الحاجة اللي زوينة هي انها ما تضرب ما حتى حاجه. دائما كندير لهم هكاك باش كيطلعوا ساهلين. الاخرين مساكن ها هما لتحت، جاتهم الشمس.